ولا اطيب من هيك. يسلم الايدين يا روحي انت، ما ضل اطيب من هيك عن جد. شو شفت لي الاكل؟ بجنن، ما بدي احكي لك شقد بجنن. هلا بلا مجاملة، احكي بصراحة. بصراحة كأنه الفاصوليا ما مستوية. انت جايبة نوع سيء، صار لها 6 ساعات على الغاز. اذا هيك ايه مزبوط. كأنه مريقة شوي، بتتحمل سماكة أكثر من هيك. هلا اسمك من هيك، ضل اسمك من هيك؟ لا أنا غلطان، عفوا عفوا. دلعة. هلا هي دلعة؟ هي دلعة حيط عليها نص كيلو ملح. ما دلعة، طيبة عن جد ولا أطيب من هيك. صحتين صحتين صحتين. ايش عم تستني؟ ابن عمي؟ ايه روحي. مين اكله اطيب، اكلي ولا اكل امك؟ اكيد طبخك يا روحي، شو جاب لجاب؟ اكيد طبخك. الله يسلم ايديك يا امي، الحجار من ايديك بيسووا تقلن ذهب.